خير على الجميع ويسعد الله ان انا بحبكم جدا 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 واحنا كمان واحنا قوي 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 وانا بحبكم اكتر والله العظيم. اولا انا بشكر الصديق العزيز باشمهندس نجيب سويرس وباشمهندس سميح سويرس على المهرجان العظيم اللي كل سنه ورا سنه بياكد نجاحه وقوته ودايما في نجاح يا رب. احمد السقا مش هقدر اشكره يعني انا عارف هو حاسس بايه وانا حاسس بايه وهو ده العشم بتاع الاخوه. أنا زمان قلت أنا نفسي ألقى نفسي وأنحب مين ومين، طلبت شوية طلبات كده الحقيقة. بس واضح الحمد لله إن ربنا سبحانه وتعالى أكرمني وإداني أكتر مما تمنيت. إداني حب الجمهور وإداني حب زمايلي اللي هو حبكم، وإداني وشرفني إن أنا أكون واحد من الأسرة الفنية المصرية، وده شرف كبير جدا جدا إن أنا أكون من فنانين مصر. متشكر جدا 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 على كل حاجة. ان شاء الله يعني نحاول نسعدكم اكتر واكتر. مش عارف اقول ايه غير الحمد لله وانا بحبكم قوي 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 قوي. طمنانا حبي يا ابني في القانون ولو طمنانا ربنا يخليكم وانا متشرف بالجائزه وفعلا عاجز عن الشكر والكلام. ميرسي جدا جدا جدا. ونفسي اقول حاجه صغيره. فنانين مصر في لحظاتهم السعيده في حاجات مهمه ما بينسوهاش الحقيقه يعني، وهو النهارده سقط شهداء من القوات المسلحه في سيناء، فاحنا عايزين تحيه تقدير واعزاز لجنودنا المسلحه ولبلدنا وشرطه بلدنا. تقدير واعزاز لشهدائنا ولفنانين مصر ورا مصر للاخر للاخر. دي بلدنا وبنحبها وهندافع عليها كل قطر دم من جوانا الحقيقه. ده كان لازم اقوله. ميرسي جدا على المهرجان والحضور ومتشكر جدا جدا جدا. شكرا.